شكرا لكل من يفهمنا حتى بدون أن نتكلم، لكل من يعذر غيابنا أو تقصيرنا ويجد لنا العذر دون أن نعلم. شكرا لكل من يحترمنا في حضورنا وفي غيابنا ولا يسمح لأحد أن يقول فينا ما لا يعلم. شكرا لأصحاب الوجه الواحد والموقف الثابت والدعم الصامت والغير مشروط. شكرا لمن يمنحنا من نستحق من إنصات واهتمام ودعم. شكرا لمن بقي وفيا نقيا مساندا رغم تراكم الهم والألم والغم. شكرا لمن جئناهم مهمومين وغادرناهم وكأننا بدون أي هم. قد يكون أمثال هؤلاء نادرون، ولكنهم موجودون، ومحظوظ من وجد أحدهم، فهو الغني بمحب لا يكل من العطاء ولا يحسن.